24 تخلص منه بشكل نهائي. رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا ينبغي للمسلم أو للمؤمن أن يذل نفسه. قالوا: كيف يذل نفسه يا رسول الله؟ قال: يحمل نفسه أو يكلف نفسه من البلاء فيما لا يطيق. نوصل لمنتصف هدف وما منكفي، وبيبقى هالهدف المعين أو الشيء المعين عالق براسنا، لا عاد قدرانين نوصل له، لا عاد قدرانين نتخلى عنه. لذلك الأهداف القديمة تخلى عنها وأنت تقول: اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها، وكن على يقين أن الله تعالى سيعوضك خيرا مما تخليت عنه. ثانيا، كن عاديا، لا تبحث عن الاستثناء. شوف، جيل التسعينيات وجيل الألفينات وال2010 نشأ على قاعدة إنه بده يكون استثنائي، بده يكون متفرد، بده يعمل شيء ما حدا عمله، وبالتالي صار عنده نوع من الأنوية. أنا عندي فكر محدد ونوع محدد من الأهداف اللي ما حدا حققه، وبدي مشي يومي مثل ما بدي، وبدي يكون استثنائي بحياتي. وبتلاقي كل واحد فينا لا هو إنسان استثنائي ولا عمل الشيء اللي بده إياه، وبالعكس مكسل، ما بده يمشي بالأمور الطبيعية اللي لازم يعملها خلال يومه لأنه شايف حاله استثنائي. بالتالي هو ما عم يتقدم. اعمل الأشياء العادية اللي بيعمل أي إنسان طبيعي. عندك وظيفة محددة، اعملها بالوقت المحدد، لا تأجل عمل اليوم إلى الغد مشان ما يتراكم عليك. خليك إنسان يتواصل مع البشر بطريقة عادية، بيعتذر إذا كان بمحل الاعتذار، بيقبل إذا كان بمحل القبول، ما عنده خوف وتضعضع من البشر. خليك إنسان طبيعي، وبعدين رح تكتشف إنه هاي الحياة العادية اللي عم تعيشها، مثلا عم تفيق الساعة 7 الصبح وتنام الساعة 10 المساء، عم تفطر وتتغدى بأوقات محددة، عم تدرس وعم تعمل اللي عليك وما عم تأجل اللي عليك، وعم تعمل الأشياء اللي عليك عموما. هاي الأشياء الاستثنائية، وهاي الخطوات اللي بتوصلك للطريق اللي بدك إياه بهذا الزمان. يعني أنت لما بتنجح بجامعتك أو توصل لعمل بدك إياه، أنت ما عم تعمل شيء تعجيزي، ولكن لما وصفوا لنا هالأشياء بأنها أشياء استثنائية، وأخرج المارد اللي جواك، وانت فكر الانسان انه عنده جناحين بيطير فيهم، او انه سوبرمان او سبايدر مان، وبالتالي عنده قوة خارقة هو ما بيعرفها. وبالتالي الاشياء العادية والطبيعية من علوم عصرية واشياء لازم يعملها بطل يعملها، لانه بنظره هالاشياء تافهة عم يعملها غالب الناس، وغالب الناس قطيع، وانا بدي اصير انسان استثنائي. بالتالي لازم وقف بوجه التيار، او لازم يكون مختلف عن الناس. لا خليك انسان عادي، وبتكتشف بعدين انه هاي العادية هي الاستثنائية بهالعصر. ثالثا، لا تتعلق بأحد إلا الواحد الأحد. ما عم أقول لك لا تحب، الإنسان بيحب، لكن خليك دائما في أقدار الله كالطير، الطير الحر بينبسط بالأشياء اللي بتوصله ولكن لا يتعلق فيها. الله تعالى يقول: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مين هني أولياء الله؟ هني خوارق البشر؟ لا، هني